اي، شلونك؟ شلونك بالبيت؟ ابوي على بختك، انا طالع عليك لان انت اسد. شوف الكيل. الو. الو، انت وين؟ تعال البيت بسرعة ولا تظل لازق يم ابوك مثل الجهال. ها حبيبي، اي ماشي، يلا عيني، يلا جاي جاي. وجيب وياك مسواك. okay حبيبي، okay. وجيب حليب وحفاضات للجهال. حفاضات؟ والشباحة جبتكم حاوية. طبعا، انت ايش تدري؟ تدري ببيتك ايش بيه ما بيه، ايش صار ما صار، اذا 24 ساعة يم ابوك. ماشي ماشي. هسه تجي للبيت، افتهمت لو لا؟ الو، لا تجادليني، سوي له غدا بسرعة، حضري الحمام بسرعة. قلت لك لا تجادليني، بسرعة لا اوديش. ابويا عافية عافية، انت شبل من هذا الاسد، هيك اريدك، عافية. غير طاع عليك يا ابويا، انت الاسد وانا شبل مالتك.